عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين احبتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحضروا كيكه ديال مول العجيب، ولكن كيكه مختلفه على الكيكه اللي حضرنا قبل. فهذه ديال الفاني، كيكه ديال الفاني والكريمه، كريمه ديال كريم باتيسيي، كتجي زوينه بزاف لذيذه. تبعوا معنا الفيديو باش تشوفوا الطريقه. والله غادي نحضروا هذه الكيكه رغم ان نحضروها بمكونات اللي هي بسيطه، فالمذاق ديالها كيجي رائع حتى للضيوف ديالك والمناسبات، علاش لا. كاس ديال سكر سنيده ما عامرش مزيان، نقصها منه واحد المعلقه بجوج معلقات تقريبا. عندي نص كاس ديال العنبه، فوت واحد شويه من نص كاس اخواتي. عندي كاس ديال الحليب وثلاثه ديال البيضات. عندي الدقيق دائما كيبقى على حسب الخليط وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق. عندي سكر بنكهه الفانيلا شاصي واحد. عندي جوج ديال الخمارات اولا جوج ديال لي شاصي، الوزن ديالهم 7 غرام. نمروا مباشره للطريقه ديال التحضير. غادي ناخذ 3 ديال البيضات، دائما البيض يكون بحال المطبخ، البيض الحجم ديالو متوسط. غادي نضيف عليه سكر سنيده، دائما السكر دائما كنقول لكم يبقى على حسب الرغبه ديال كل واحد، ممكن تنقصوه ولا تزيدوا. فانا كاس ديال العنبه حيدت منه تقريبا جوج ديال المعالق. غادي نضيف سكر بنكهه الفانيلا شاصي واحد، ونخلط البيض ديالي مزيان. نطربو بالطرب الكهربائي حتى يتضاعف الحجم ديالو شويه. ممكن تستعملوا الطراب اليدوي عادي، ما كاينش حتى شي فرق. من بعد ما يطلع لي البيض واحد شويه ويضاعف الحجم ديالو، غنبدا نضيف عليه الزيت شويه بشويه. ديروا هاد الخطوه فكتجيب الكيك زوين بزاف، مفشفش لداخل وزوين ورطب. انكم تبقاو تضيفوا الزيت شويه بشويه وانتم كتطربوا البيض. او السرعه ديال الباطور فانا منقصاها، فكي كنضيف نبقى نضيف الحليب والزيت كنقص السرعه، ما كنخليهاش مجهده. غادي نضيف الحليب، كاس ديال الحليب اللي عندي، كاس ديال العنبه، حتى هو يكون بحراره المطبخ، ما يكونش بارد من الثلاجه. من نجيو نحضروا الكيك كلشي يكون بحراره المطبخ، حتى حاجه ما تكون بارده نستعملوها. من بعد نكتفيو بهذا الطراب. غادي ناخذ غير الطراب العادي ديال اليد، وغادي نضيف الدقيق. الدقيق دائما يكون مغربل. فهاد المكونات اللي كنحتاجها الكيكه، مكونات المبسط ومتوفرين في كل منزل. الا كان عندكم المول اللي غادي تشوفوا، عندي المول متوسط. الا كان عندكم مول كبير اولا صغير، ممكن انكم تزيدوا اولا تنقصوا في الكميه اولا في المقادير اللي حضرنا دابا. غادي نضيف جوج ديال الخمارات، الوزن ديالهم 7 غرام. الا كانت عندكم ديال العبار، جوج ديال المعلقات. نستمر هكا بالخلط حتى نحصل على القوام اللي بغيت. القوام ديال الكيكه عاديه، ما كيكونش ثقيل بزاف وما كيكونش خفيف. دائما كنقولها لكم انكم تكتبوا حرف اولا رقم بالخليط، كيساعدكم انه يكتب لكم رقم 8 اولا 7. كتعرفوا ان هذا هو الخليط. كيف كتشوفوا هذا هو القوام ديالو. من بعد غادي ناخذ المول ديالي. انا هذا هو المول اللي غادي ندير فيه المول العجيب. فدهنته من الزيت ودرت له في الوسط الكاغط ديال الطهي، دهنته حتى هو ودرت فوقه الدقيق. هو اللي غادي ندير فيه الكيكه ديالي. ممكن تستعملوا اي مول عادي، ماشي مشكل. غندخل الكيكه ديالي للفران ونرجع معكم. ديالي من بعد ما طابت مازال سخونه، يلا خرجتها من الفران. فغادي نخليها حتى تبرد تماما، ومن بعد نحيد لها هذا المول ديالها. خليت الكيكه ديالي بردات، ومن بعد غادي نجيو هنا باش نديرو لهاد التزيين. فكتشوفوا كتجي كيكه غزاله غزاله فعلا، جات رائعه مفشفشه لداخل ورطبه كما نقولوا اسفنجيه. فعندي هنايا تقريبا عندي معلقه ديال العسل مع جوج معالق ديال الكونفيتور، هو اللي غادي ندهن بهم في الجوانب. فدرت كونفيتور لان الكونفيتور ديال المشماش المذاق ديالها زوين، كيتواتى مع الكيك الفاني. وزدت عليها معلقه ديال العسل، لان العسل هي اللي كتكون شويه متماسكه، غادي تقبض لي يعني القوقاو او اللوز اللي غادي نديرو زين، يعني كتقبض على العكس ديال الكونفيتور. هذه من جهه. ممكن نتوما تستعملوا العسل بوحدو اولا تستعملوا الناباج، دهنوه بالناباج، طربوه واحد شويه بالمعلقه ودهنوا به الجوانب.
ممكن تستعملوا اي حاجه، المهم التزيين كيبقى على حسب الرغبه، ولا تخليوها عاديه ماشي مشكل. انا غادي ندهنها من الجوانب مزيان. من بعد ما ندهنها كامله فغادي نزيد ندري عليها شويه ديال الكاوكاو عندي محمر ومهرمش. ممكن تستعملوا اللوز محمر مهرمش اولا تستعملوا اللوز ايفيلي اولا اللي بغيتو ديروا هاد الكيكه ديال الشوكولات. وكما شفتوا في الفيديو اللي سبق اللي ما شافوش غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، اولا تلقاوه في القناه راه كاين. يلا حضرناها البنات، كتجي كيكه زوينه كنديروا لها شوكولات فيرميسيل في الجناب، وكتجي فيها الكريمه لداخل ديال الشوكولات، كتجي زوينه. والكيكه كنديروها بالقهوه، كتجي واحد النكهه غزاله بزاف بزاف. البنات غير جربوها ما تندموش عليها. نستمر بحال هكا كتزين عادي وبسيط، ممكن تستغناو عليه اولا ديروه الا كانت عندكم شي مناسبه ولا شي حاجه، راه كيجي زوين بزاف. وحتى الكاوكاو كيعطيها نكهه غزاله. دائما كنستمر ندير واحد طبيسي ولا شي حاجه من تحت باش اللي تزلع نعاودو نستعملوه. كنزينها في الجناب حبيباتي، فغادي نحاول ندور عليها كامله من الفوق وحتى من الجناب من التحت. فانا دهنتها كامله من العسل، فغادي ندور عليها كامله ما نخليش الكيكه تبان باش يجي الشكل ديالها زوين. ومن بعد نمشيو باش نحضروا الكريمه. الكريمه اللي غادي نديرو لداخل فغادي ندير الكريمه ديال كريم باتيسيي بالنكهه ديال الحامض. ممكن تستعملوا كريمه ديال الحامض اولا تستعملوا اي كريمه ممكن ديروها لداخل. الكريمه ديال الجبن اي كريمه كتبغيوها وكتفضلوها كتعجبكم ممكن انكم ديروها لداخل في هذه الحفيره اللي كتكون في المول العجيب. فنستمر بحال هكذا. اي بلاصه بانت لي غادي نزيد نعمر فيها الكاوكاو مهرمش. وممكن تستعملوا كيف قلت اللوز ايفيلي حتى هو كيجي غزال وكيجي زوين فيها وكيعطينا منظر زوين. ممكن تسقيو الكيكه الا جاتكم ناشفه سقيوها بالسيرو، ديروا كاس ديال الماء مع نص كاس ديال السكر مع شرائح ديال الحامض، خليها تبخ واحد شويه ومن بعد سقيو بها الكيكه ديالكم. فانا كيف تشوفوا جات مفشفشه وزوينه بلا ما نسقيها. الا حسيتوا بها جات ناشفه شويه فسقيوها من الجوانب ومن الوسط تجيكم زوينه. باش نحضروا الكريمه عندي هنايا كريم باتيسير، عندي النكهه ديال الحامض. ممكن تستعملوا ديال الحامض ولا ديال الفاني عادي. انا من العاده ديالي كنستعمل ديال الفاني. هذه اول مره نجرب ديال الحامض فجات زوينه صراحه. عندي نص يوترو ديال الحليب. الحليب دائما العبار كيبقى على حسب ديك الحفيره اللي عندكم في المول شحال كتهز لكم. عندي هنا 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده. العبار دائما حبيباتي نص يوترو ديال الحليب كنديروا فيه 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده، كنديروا 3 ديال المعالق ديال كريم باتيسير. الا ما درناش كريم باتيسير عوضناها بالنشا كنديروا كذلك 3 ديال المعالق ديال كريم باتيسير في نص يوترو ديال الحليب. دائما نقصنا الحليب نقصوا حتى الكريم، نقصوا حتى الكريم باتيسير. دابا درنا نص يوترو ديال الحليب في 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده في 3 ديال المعالق ديال كريم باتيسير، معالق اللي هما كبار اللي هما مسوحين كيف تشوف. بحال هكذا غادي نخلطوا مزيان الحليب ديالنا مع المكونات اللي درت لنا. الكريم باتيسير صراحه كتجي احسن من النشا، كنصحكم انكم ديروا كريم باتيسير ماشي نشا، واحسن الا كانت النكهه ديال الحامض اولا نكهه واحده اخرى اللي كتعطينا مذاق زوين في الكيكه ديالنا. نخلط مزيان والحليب بارد، من بعد ناخذو على النار حتى يتقلي الخليط. هنا عندي الشكلاط الاسود ذوبت تقريبا واحد 5 ديال القطع اللي ذوبتهم في الباماغي، غادي نخليهم على جنب للتزيين. ديالي على النار كنبقى نحرك فيها تحريك متواصل اخواتي، لان الكريم دائما كتلصق لنا في القاع ديال الكاسرونه لتحت، فكنحاولوا دائما نحركوها. ما تقلت لي الكريمه ديالي مباشره وهي مازال سخونه نكبوها في الحفيره ديالنا ديال المول العجيب، ما نخليوهاش حتى تبرد حبيباتي. كيف تشوفوا هي مازال سخونه، ومباشره وهي مازال سخونه ما نخليوهاش حتى تبرد. ديريكتوم الشوكولاته يكون عندنا دايب نكبو الكريم باتيسير في هذيك الحفيره نزينوها بالشوكولاته الا كنا باغيين نزينوها، الا كنا باغيين نخليوها عاديه ماشي مشكل راه ما كاين حتى شي فرق. لان الا خدات بردت غير واحد شويه كدير واحد القشره من الفوق دونك ما يمكنناش ان نزينوها. فحتى انا راه مع التصوير راه خليتها بردت واحد شويه حتى دارت لي واحد القشيره من الفوق اللي ما خلتنيش انني ندير لها الزين كي بغيت انا، فدرت زين عادي كندير دويره ديال الشوكولاط. ملاحظه بغيت نقول لكم الا بغيتو تضيفوا مع كاس ديال ياغورت
ديال الموز ولا ديال الحامض اللي بغيتو ضيفوها للكريم باتيسي، ممكن تضيفوها كتعطي نكهه زوينه صراحه، كتجي غزاله الا ضفتو لها الكاس ديال الياغورت. المهم يبقى لكم الاختيار. هنا انا زينت بالشوكولاته، ممكن ديروه دوائر كيف تشوفوا وزينوه هكذا بالكيغدو، اولا ديروه خطوطه هكا مستطيلين وتزينوا بالكيغدو باش يجي بحال الشكل ديال الملفاي. يعني اللي بغيتو ديروا وتخليوها عاديه ماشي مشكل، حتى عاديه راه كتجي زوينه. من بعد غندخلها الثلاجه، نخلي الكريمه ديالي حتى تماسك وتبرد لي الكيكه، ومن بعد نقدموها بصحه وراحه. النهائي ديال الكيكه ديالنا من بعد ما خرجتها من الثلاجه، فاخذت يلاه واحد الساعه باش تجمد لي الكريمه وتبرد. والان حبيباتي بغيت نقطع لكم واحد المرسو في الوسط باش تشوفوا. للاسف تيليشارجا لي تليفون وطفالي، يلاه دابا كتشوفوا راه مشى الفلاش. نقول لكم ديروا لايك الا عجبكم الفيديو، ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتو مازال ما مشتركينش، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله ديال هذه القناه. خليتكم على خير، نلقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم يا احلى متابعين.